بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين، ودوا لو تدهن فيدهنون، ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم. سورة القلم سورة مكية. بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بهذا الحرف من حروف العربية نون، والقول فيه كسائر القول في الحروف المقطعة التي تأتي في أوائل السور، فنون والقلم وما يسطرون كقول الله تبارك وتعالى قاف والقرآن المجيد، وقوله صاد والقرآن ذي الذكر. هذا يعني حرف واحد، وفي حرفين كحاميم، وفيه 3 حروف كألف لام ميم وألف لام راء، وفي أكثر من هذا ككاف هاء عين صاد ألف لام ميم صاد. هذه الحروف المقطعة القول فيها قد مضى كثيرا، وخلاصة ذلك إما أن يكون هذه طبعا الله أعلم بمراده، فإنها لم تفسر يعني في القرآن معناها أو من كلام النبي صلوات الله وسلامه عليه، وإما أن يكون كما قال بعض أهل العلم إن هذا إشارة إلى أن هذا القرآن إنما هو من هذه الحروف التي هي حروف العربية، والقوم قد كذبوا رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وادعوا أنه افترى هذا القرآن، فتحداهم الله تبارك وتعالى بأن يأتوا بسورة من مثل سور هذا القرآن، فهو بلغتهم، وليأتوا بسورة من مثله. وتنزل الله تبارك وتعالى عليهم من بدءا فليأتوا بحديث مثله القرآن كله إن كانوا صادقين، فليأتوا ب10 سور مثله مفتريات، قل فأتوا ب10 سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. وتنزل من 10 سور إلى سورة كما في قول الله تبارك وتعالى فأتوا بسورة مثله، ثم سورة من مثله. قال تبارك وتعالى وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا في المستقبل فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. وهذا قد تحقق، فإنه ليومنا هذا لم يأتي عربي أو غير عربي بكلام عربي يستطيع أن يعارض بها القرآن ويقول إنه في بلاغته في حلاوته في فصاحته في نصاعته كلام الذي يأتي به كالقرآن، يعني أنه يعني أسلوبا كالأسلوب. هذا أمر يعني أعجز الله تبارك وتعالى به الأولين والآخرين، فهذا كلامه المعجز نازل بهذا الوصف ببلاغته وحلاوته وفصاحته وتعبيره عن معناه في أكمل وأتم الكلام، كلام الرب سبحانه وتعالى.
وقد جعل الله تبارك وتعالى هذا آية باقية لنبيه محمد صلوات الله وسلامه عليه، كما قال صلى الله عليه وسلم: ما من نبي إلا وأوتي ما على مثله آمن البشر، وإنما كان الذي أوتيته وحيا أوحاه الله إلي، فأرجو أن أكون أكثرهم تابعا يوم القيامة. فالذي أوتيه النبي من معجزة تشهد له هي هذا كلام الله تبارك وتعالى الذي يشهد له بهذه الصياغة المعجزة التي لا يستطيع أن يجاريها أي بليغ أي فصيح من العرب. نون والقلم وما يسطرون، قسم من الله تبارك وتعالى، يقسم الله تبارك وتعالى بالقلم وما يسطرون. قيل في القلم الألف واللام هنا للاستغراق، القلم الأقلام التي يسطر بها الناس. فإن الله تبارك وتعالى جعل هذه الآلة أعظم آلة نافعة للإنسان، إنها آلة العلم، الآلة التي بها العلم، بها يقيد العلم ويكتب العلم. كل معلومات ما يعلمه الإنسان يقيده بالقلم كتابة، والله تبارك وتعالى علم بالقلم. وقد جاء في أول ما أنزل الله تبارك وتعالى على رسوله: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فهذا أعظم وسيلة للعلم والتعلم، والعلم والتعلم هو الذي به تكون حياة الإنسان. فالعلم علم الدين به الهدى والتقى، وعلم الدنيا به الحصول على هذه المنافع وقيام أمر الناس على علمهم بالزراعة وبالصناعة، وكل هذا القلم قد كان وسيلة هذا التعليم. فهذا هداية الله تبارك وتعالى الإنسان إلى اختراع القلم والكتابة به، أمر عظيم من هداية الرب تبارك وتعالى. فيقسم الله، فهذا هو خلق الله، وهو الذي هدى الإنسان إلى هذا الأمر. وما يسطرون والذي يسطرون، فإن الله تبارك وتعالى هو الذي علم الإنسان أن يسطر هذا التسطير، وأن يكتب هذا الكتاب. فيكون هنا القلم، يقسم الله تبارك وتعالى بالقلم كآلة من آلة المعرفة، والتي علم الله تبارك وتعالى بها خلقه كيف يتعلمون وكيف يكتبون وكيف يقيدون العلم. قيل والقلم، القلم اللي هو قلم المقادير، وهو أول ما خلق الله كما جاء في الحديث. قول الله تبارك وتعالى، قول النبي صلوات الله وسلامه عليه: أول ما خلق الله القلم فقال اكتب، قال وما أكتب؟ قال اكتب ما كان وما سيكون إلى يوم القيامة. فهذا قلم من أعظم آيات الله تبارك وتعالى في الخلق، فإن هذا القلم قد كتب كل ما يكون من خلق ومن حركة ومن سكون لكل الموجودات، وهذا أمر يفوق تصور. فإن كل الموجودات هذا لا يعلم عدد خلق الله تبارك وتعالى إلا الله، وكل مخلوق له من التصرفات ما لا يحيط به إلا الله تبارك وتعالى. فالإنسان إذا كتب كل عمله بدءا بأعمال القلوب وأعمال الجوارح وكل حركة له وكل سكون وكل قيام وكل قعود، لا كان هذا يحتاج إلى مجلدات عظيمة جدا تجمع عمل الإنسان. فعمل القلب، الإنسان في كل ساعة يتقلب قلبه من الأفكار ومن الوساوس والخواطر، أمر عظيم جدا. ولو ترجم هذا وأخرج هذا مكنون صدره وما يرد عليه من الخواطر إلى كتابة، لكان هذا في كل ساعة يحتاج الإنسان إلى مجلد ضخم فقط لعمل قلبه، فكيف بعمل الجوارح الأخرى؟ والله تبارك وتعالى يقول عن نفسه جل وعلا: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها
ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. كتاب المقادير الذي كتب، فما في صغير ولا كبير، ذرة صغيرة مما خلق الله إلا وهي موجودة في هذا الكتاب. ولا حركة، أي حركة، سقوط ورقة من شجرة في أي مكان، سقوط قطرة من الماء من السماء إلى الأرض، هذه كلها موجودة في هذا الكتاب الذي لا يغادر شيء. قال تبارك وتعالى في كتاب هذا المقادير: ما فرطنا في الكتاب من شيء. ما في شيء اسمه شيء إلا وفرط، يعني نسي، ترك، أهمل ذكره، بل هذا الكتاب الذي كتب هذه المقادير قد أحصى الله تبارك وتعالى فيها كل شيء، وأحصاها علمه سبحانه وتعالى. والله يعلم ما في هذا الكتاب وما كتب القلم وديت، فكل هذا بعلمه سبحانه وتعالى. فالقسم بهذا القلم العظيم، قلم المقادير الذي كتب الله تبارك وتعالى به مقادير كل شيء، وهذا أمر يعني لا يمكن تصوره على ما هو الحقيقة، لا يحيط بذلك علما إلا الله سبحانه وتعالى. قيل وما يسطرون تسطره الملائكة. الله تبارك وتعالى قدر مقادير الخلق، ثم إن أعمال الإنسان كذلك تسطر أولا بأول، كما قال تبارك وتعالى: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وهذا أي قول يقوله الإنسان إنما يكتب ويسجل عليه، يكتبه الملكان الموكلان بكتابة عمله، ويوم القيامة يعطى كتاب عملي هذا تماما، يعني كاملا. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول: هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول: يا ليتني لم أوت كتابيه. هذا الكتاب الله تبارك وتعالى كذلك لم يغادر شيء من عمل الإنسان إلا وهو مكتوب فيه، كتبه الحفظ الكاتبون، إن كل شيء إن كل نفس لما عليها حافظ. والله يقول: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرة وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويقال لكل أحد: اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيب. وقال جل وعلا: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه، طائره حظه ونصيبه في عنقه، ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. فما يسطرون، قيل ما تسطره الملائكة مما يسطرونه من أعمال الإنسان. يقسم الله تبارك وتعالى بكل هذا. نون والقلم وما يسطرون. قال جل وعلا بعد هذا القسم العظيم: ما أنت بنعمة ربك بمجنون. الخطاب للنبي محمد صلوات الله وسلامه عليه، وينفي الله تبارك وتعالى عليه أن يكون على النحو الذي يصفه عليه المجرمون من الكفار. قال: ما أنت بنعمة ربك بمجنون. ما أنت يا محمد بنعمة ربك، نعمة الله تبارك وتعالى على نبيه صلوات الله وسلامه عليه نعمة مفرد أضيفت إلى الله تبارك وتعالى فتعم، وأنعم الله على رسوله وفضله عليه أمر عظيم جدا. فقد هداه الله تبارك وتعالى واجتباه وأنزل عليه وحيه، واختصه سبحانه وتعالى بالنبوة وبالرسالة ليكون رسولا للعالمين ومنذرا للخلق أجمعين من وقته وإلى قيام الساعة. وأنزل عليه هذا الكتاب الذي لا يمحوه الماء، وجعله الله تبارك وتعالى سراجا منيرا يضيء إلى آخر الدنيا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وهذا السراج المنير لا شك أنه أضوأ من الشمس وأضوأ من كل ضوء. فإن هذا الضياء الذي جاء به النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه نور مبين، يعني فتح الله تبارك وتعالى به يعني أولا أعين الخلق علمت به، وفتح الله تبارك وتعالى به أعين أهل الإيمان فاستبصروه وساروا فيه. استبصروا هذا النور وساروا فيه من أراد الله تبارك وتعالى هدايته.
قال فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. وقال سبحانه وتعالى قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات. فهذا النبي الكريم صلوات الله وسلامه عليه الذي أقامه الله تبارك وتعالى نورا وهداية للخلق أجمعين وإرشادا ورحمة لأهل الإيمان، فهو رحمة عامة لكل العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقد تمسك بهذه الرحمة واستفاد بها أهل الإيمان الذين سلكوا درب النبي صلوات الله وسلامه عليه. فالله ينفي عن رسوله صلوات الله وسلامه عليه ما قال المجرمون بأنه مجنون. وهذه أحد الأوصاف، يعني الجنون هو أحد الأوصاف التي يعني قالها الكفار للنبي محمد صلوات الله وسلامه عليه حيث وصفوه بالجنون. قال جل وعلا ما أنت بنعمة ربك بمجنون، لست بنعمة ربك التي أنزلها عليك مجنون كما يقول هؤلاء المجرمون. وإن لك لأجرا غير ممنون، وإن بالتأكيد لك يعني يا محمد لأجرا غير ممنون، أجر على قيامه بالرسالة وبإبلاغ هذا الدين وبالقيام في أصحابه من المؤمنين وتعليمهم وحمله لهذا العبء العظيم الذي حمله الله تبارك وتعالى إياه. فيقول له الله وإن لك يعني يا أيها الرسول لأجرا غير ممنون. وأجر النبي صلى الله عليه وسلم أجر عظيم جدا، أجر عظيم، فإن الله تبارك وتعالى ادخر له من الأجر الأخروي ما لا يمكن وصفه، فله المنزلة العالية الرفيعة في الجنة، وقد اختصه الله تبارك وتعالى بدرجة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد واحد من عباد الله، هو هذا النبي الكريم صلوات الله وسلامه عليه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا سمعت المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم اسألوا الله لي الوسيلة والفضيلة فإن الوسيلة درجة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد واحد من عباد الله وأرجو أن أكون أنا هو. وقد بشره الله تبارك وتعالى بها وقال له ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وعسى من الله تبارك وتعالى لا شك أنها حق للتحقيق، فإذا قال الله عسى أن يفعل الله كذا لا شك أن هذا أمر متحقق. عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا، فهو صاحب المقام المحمود الذي أولا يحمده عليه الأولون والآخرون، والمقام المحمود في الجنة. وإن لك لأجرا غير ممنون مقطوع، بل إنه أجر دائم لا ينقطع في جنة الله تبارك وتعالى ورضوانه. ثم قال الله تبارك وتعالى لرسوله وإنك لعلى خلق عظيم. شهادة الله تبارك وتعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم أنه على خلق عظيم. وقد كان هذا النبي الكريم صلوات الله وسلامه عليه ولا شك أكمل الناس خلقا، فإن الله تبارك وتعالى كمل خلقه في صفاته الجسمانية صلى الله عليه وسلم، وأكمل الناس خلقا. لم تعرف الأرض خيرا من محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه، إنه خير البرية، وهو الإنسان الكامل الذي كمله الله تبارك وتعالى يعني بجميع صفاته. فشمائل النبي صلوات الله وسلامه عليه وأخلاقه أمر يفوق الوصف. فأولا يعني نحو ربه سبحانه وتعالى هو العبد الكامل في عبوديته لله تبارك وتعالى، ذلا وخضوعا وتعبدا وإنابة وتقوى ومخافة وعلم بالله تبارك وتعالى. فهو أعلم الخلق من البشر بالله تبارك وتعالى، أعلم الخلق بالله، وهو أتقى الخلق إلى الله تبارك وتعالى. وقول النبي صلى الله عليه وسلم حق
إن أعلمكم بالله وأتقاكم لله أنا صلوات الله وسلامه عليه. وهو أعظم الخلق توكلا على الله تبارك وتعالى، فهو إمام المتوكلين، فكل معاني الإيمان بالله تبارك وتعالى وكذلك معاني القيام بالعبادة التي يحبها الله تبارك وتعالى كان في أتمها صلى الله عليه وسلم في صلاته وصيامه وزكاته وحجه وفعله صلوات الله وسلامه عليه، ولم يجار ولا يجار يعني في ما قام به من عبادة لله تبارك وتعالى وخضوع لله عز وجل. كذلك شأنه في تخلقه مع ملائكة الله تبارك وتعالى. نعم النبي المعلم، علمه شديد القوى جبريل عليه السلام ذو مرة فاستوى، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحبه حبا عظيما ويقول له: يا جبريل ألا تزورنا أكثر مما تزورنا. أخلاقه مع ملائكة الله تبارك وتعالى، أخلاقه صلى الله عليه وسلم مع الناس، فأولا حمله الله تبارك وتعالى هذه الرسالة وكان في غاية الإشفاق ويحمل هم الناس هما عظيما، ويغتم عندما ينصرف الناس عن هذا الدين. وقد يعني واساه الله تبارك وتعالى مرارا وقال له: لعلك باخع عن نفسك ألا يكونوا مؤمنين، وقال: فلعلك باخع عن نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. ومعنى باخع عن نفسك يعني مهلكها قاتلها من الأسف والتأسي على الناس. فإن النبي صلوات الله وسلامه عليه حمل هذا الدين وقام به، وكان يثقل يتعبه ويؤلمه انصراف الناس عنه لما يعلم من الشدة التي من العذاب المهين الذي ينتظر المكذبين بهذه الرسالة. أخلاقه مع المؤمنين أتم الأخلاق، فهو خير يعني صاحب لأصحابه صلى الله عليه وسلم، صاحبهم وكان كالأب المربي، بل هو الأب المربي. محمد يعني النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وهو أب لهم وأزواجه أمهاتهم، فكان كالأب الذي يرعاهم ويتعهدهم، فيعلم جاهلهم ويزور مرضاهم ويشيع جنائزهم ويصلي عليهم صلى الله عليه وسلم أحياء وأمواتا، يدعو لهم. الميت يموت فيدعو له، لم يلحق جنازته فيتبع قبره ليصلي عليه ويدعو له، يذهب ليلا إلى أصحاب القبور ويدعو لهم صلوات الله وسلامه عليه. وفي حديث من عائشة أنها خرجت ليلة فإذا النبي خارج، فخرج إلى البقيع ثم رجع، ولما يعني رجع قال: إن الله تبارك وتعالى أمرني أن أخرج إلى أصحاب البقيع لأستغفر لهم، وقال: إن هذه القبور مليئة ظلمة على أهلها وإن الله ينورها بصلاتي عليهم. هذا باب واسع من يعني أخلاقه، مدحه الله تبارك وتعالى، قال له: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا فبما رحمة من الله لنت لهم. لين النبي لين جانبه صلوات الله وسلم وتعطف، فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. لم يكن النبي فاحشا ولا متفحشا صلى الله عليه وسلم، كان أجيع الناس. لم تعرف الأرض شجاعة كشجاعة النبي صلوات الله وسلامه عليه. جاء بدين يعادي به كل من في الأرض ممن ليس على هذا الدين، عاد اليهود، عاد النصارى، عاد المشركين، كلهم كانوا أعداء، الفرس، الروم، كلهم كانوا يطلبون رأسه ويريدون قتله بأي سبيل. ومع ذلك فإن النبي صلوات الله وسلامه عليه كان في مخرجه ومدخله لم يتخذ حرسا، وكان بيته لا بوابين عليه، يدخل الداخل، تدخل المرأة يقول: فدخلت جاءت إلى بيت النبي فلم تجد عنده بوابين، وقالت له: لم أعرفك. المرأة التي قال لها النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله واصبري، رأى تبكي عند قبر فقال لها: يا اتق الله واصبري، فقالت له: إليك عني، إنك لم تصب بمصيبتي. والنبي تركها. انظر مقالتها للنبي، ردها على النبي صلى الله عليه وسلم.
ثم قيل لها ماذا قلت؟ هذا رسول الله. فذهبت إليه لتعتذر منه. يقول فدخلت عليه ولم تجد عند بابه بوابين، دخلت إلى غرفة النبي صلى الله عليه وسلم وقالت له لم أعرفك. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم إنما الصبر عند الصدمة الأولى، يعني الصبر الذي يؤجر عليه صاحبه عند الصدمة الأولى، وليس الصبر بعد مدة حتى يتصبر الإنسان. فهذا النبي صلى الله عليه وسلم الذي لم يتخذ يعني حرسيا جنديا، بل كان مع كل هذا كان صلوات الله والسلام عليه يعني متوكلا على الله تبارك وتعالى ومسلما أمره لله تبارك وتعالى في هذا الأمر. كذلك كان في الحرب وإذا اشتد الوطيس كان النبي يكون هو مقدم القوم. وكان علي بن أبي طالب يقول كنا إذا اشتد الأمر يعني احتمينا برسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا في غزوة حنين عندما انكفأ الناس وخرجوا كان النبي أول من واجه الجيش بنفسه ويقول للكفار أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب. أجع الناس، لم تعرف الأرض أجع منه صلوات الله والسلام عليه. كذلك أكرم منه، فإن الأرض كلها لم تعرف كرما ككرم النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه لم يقل يوما لا لسائل، ما سأله سائل شيئا وإن كان النبي في أخص الحاجة إليه وقال لا قط، فما قال لا قط صلوات الله والسلام عليه. كذلك لم يغضب لنفسه قط، ما عمر النبي غضب لنفسه، وإنما كان كل غضبه إذا غضب يغضب لله تبارك وتعالى، وأما لنفسه فلم يغضب. صحبته لزوجاته، صحبته لخادمه، انظر تعامله مع الخادم، تعامل لا يمكن لأحد أن يتعامل على هذا النحو مع خادمه. هذا أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول خدمت رسول الله 10 سنين فما قال لي قط لشيء فعلته لما فعلته، ولا لشيء لم أفعله ألا فعلت كذا. يقول وما شممت يعني رائحة قط أطيب من رائحة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا لمست يدي قط يعني حريرا ولا ديباجا ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم. كمال في الخلق، كمال في الخلق صلوات الله والسلام عليه. من ذا الذي يستطيع أن يكون عنده خادم، أن يكون عنده خادم ولا يعاتبه 10 سنوات، ما عمره يقول له لما فعلت هذا أو لما لم تفعل هذا؟ هذا أمر يفوق الوصف. ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده قط، لا خادما ولا امرأة، ما عمره استخدم يده في ضرب أحد، في ضرب خادمة أو يد أو ابن، يعني صلوات الله والسلام عليه. فهذا النبي الذي كملت أخلاقه بكل معاني الكمال، شريكا وأبا وزوجا وصاحبا صلى الله عليه وسلم، ونبيا رسولا يقوم بما أوجبه الله تبارك وتعالى عليه ويتحمل ما يتحمل من هذا العبء الثقيل. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوى مقيلا. فيكون في النهار داعيا إلى الله تبارك وتعالى، وفي الليل مصليا لله تبارك وتعالى، ويحمل هموم أمة كاملة ليس في زمانه فقط وإنما إلى آخر الزمان، يحمل همها صلى الله عليه وسلم ويقوم بهذا الهم وينام بهذا الهم. فهذا النبي الكريم الذي تحمل هذا الحمل ورفع هذا العبء صلوات الله والسلام عليه، وكان في كمال الأخلاق صلى الله عليه وسلم. الله تبارك وتعالى يقول له وإنك لعلى خلق عظيم للنبي. هذا كله، وهؤلاء يعني الكفار الذين عميت أبصارهم عن رؤية الحق، عميت أبصارهم عن رؤية هذا النبي الكريم صلوات الله وسلم. كيف يعمى إنسان وهذا النبي قائم يعني في وسطهم، وهذه كل أعماله وصفاته شاهدة على أمانته وصدقه وخلقه الجم ورجاحة عقله وفضيلته. قد كانوا يقولون له إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق، يعلمون هذا منه قبل أن يبعثه الله تبارك وتعالى، وبعد البعثة أدبه الله تبارك وتعالى وعلمه بهذا التعليم العظيم، وكان خلقه كما قالت من عائشة كان خلقه القرآن. ومع هذا لم يبصر
هؤلاء العميان رسول الله تبارك وتعالى كما هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. سنقف هنا، نكمل إن شاء الله في الحلقة الآتية. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.